سلام طعن هابلنا خبركم تقاتلتنا نسعد زبلنا يوم حابريتات حزنا لكم مسينا لنا فلما قلنا channelنا شير لايك سبسكرايب بمقبار حابيركم ناخد كونون حساباتكم كتكافلون بتحتنا نلابم شعبي أنا حوحت زد لي حاجز كل دقاف كامز قبرل وغالات يوم إسرائيل قبل عليني كل راوي بوتاتات إيران متقعت مكيادا خامز قصلت له سراويت مكل خال إسرائيل أفليتهم إيران أنصار إسرائيل سفحت صار متقعت من قصاصات مكياد مدلات خامز ودت أفليتهم زبلون قالوا تنالونا حجة دما نابزرزروم شعبي أنا حوحت زد لي حاجز كل دقاف كامز قبرل وقالات يوم تقراي ودبات يرتراك تقم فقيدنا لنا خبل تقول شعت المتاتي سياسة فورك بمقل حزف اللت اكتيفيست اول سعيد قد محيد السومنات نميدياتات مقلاصو ذكريهم نسعبو دما اتعمونغو حوحات شعبيان تفاتيرو اللوز بحال زنبال ركب وقعونا مخوان تسقاقيرو خامز اللوز ملاختي خبرو تعذبتي خقلتو صاني حميهم ميدياتات بروباغندا سرعت شعبياون انتخوانا ابز حالف ورحي ودبات إرترا حوحات كاوصاي زدلي وقربات نمئتاو نختقملو منغس إرترا فقيدلو ندابلا خصبصب صاني حنن بزدمان منغس إرترا قربت زلو إيرتران بريس تبهال ميدياون حوحات درون كأتو دليتا اللو خبله قليسيوم حوحات ابز حجيوان كابورد مرس ايتيبيا حقاونتو خامز تسرز زفلتيوم زي حقاونتو ببورد مرصا إثيوبيا زتسرز حوحات قبل الفيدرال منغستي سقطن مفتار يحجزن يوم زبلم سقمتات حدا من الشعب يركب مفتار كم زخونه دما تعذبتي قالزوم التقدمو حدا معالتي مستفنقلت معراب تقراي استخايد اخي وامرار حوحات دمام مسراز حقاونت تودب مس حزبن متباق حادنت تقارون غزاتا حادنت تقراين كم زچنقو مسيل يتقلقلو زلو خبلو بوزحات تقارو ينقفوام وسيخمون ازمت قم ينبر حادنت بهره تقراي ام شرشارن غزاتا حادنت ملاس تمزابلتين خي عوتن قدم حزبي ودب كتدحنا لوازب الحيلي قند عنقاف بمقبار يوم زخص وزلوم التي دكتور دبرصيون زمرح ጉጅለ حوحات ግን حوحات ብሔራዊ ሓድነት ህዝቢ ትግራይ ንምሓዝ ካብ ጽበ ኩሉ ክገብር ይኽበልህ ገሊጽዮም ሓላፊት ቤት ጽሕፈት حوحات ፈትለ ወርቅ ገብረ እግዚአብሔር ምስተፈናቀልቲ ኣብ ዝገበረቶ መድረኽ ዘተውን حوحات ንሓድነት ህዝቢ ትግራይ ካብ ትጽቢት ዝግበር ነገር ኩሉ ከም ዝገብር ብምግላጽ ግዛታዊ ሓድነት ትግራይ ክረጋገጽ زتمزابلن زتسدلن حزبي وحسنته حاليون عمربتو خملس اب تحت وررت حالتات كوينو حصار مكرو زر زل حزب ون حران خوص كلهم استراتيجيكاو عقمتات مخته بمتحوبار سلاماوي بوليتيكاو قالس خمز حيل قالي صيام إسرائيل قبل عليني كلراو بوتاتات إيران متقعت خمز فتصمت سراويت مكل خال إسرائيل أفليتهم اعتقد محادة معالتي إسرائيل قبل عليني كلور إيران مبرقاو متقعت بمخفاتا بعلز تجمر وكلتين هاجرات حجون بسفحة متقعتا تعجيب قصل كامزل تقلصهم بفلاي ما تقدما متقعت جمرت إسرائيل بسفحو كسيلات الولام ثم قاعدات أكال نايتي أوبريشن تنساي أمبساز تبهال سرحيت كام زخونة قدامي منستر إسرائيل بإنجامين نتانياهو بمقلاز إيران هلا وإسرائيل سقات كوينة يا خبل تزاري بيوم منغستاو تلفزيون إيران دما آب تهران زركو منبر آبايتي بات متقعت خامز تحاسيون هسانا زركبوهم سلاماوين سبات كامز تقتلون ونه قاليسيوم بيتو ساخد ما حالا في حالوا اتناينس عنت من قصغاس حسين سلامي بات متقعت خامز تقتل مع خناز زينات هاجران حابيرانين بات متقعتي حالا في ستاف عتق حيل إيران محمد باقرون كامز تقتل منغستاو تلفزيون إيران حابيرالام شحن شعات ميتين سمانيا ناب حالوا من قصاص نصانت تصنبير بمسرع عبيلو ديبو حدا خابتو ما قدستو وتهدراو مراحت اتهاجر كوينو صنيحيوم بوحود دما كلتا انجنيرات نيكلور حلاف ودب اتوميك ايران نبر فريدون عباسن بريزيدانت يونيفرسيتي اسلاماوي ازاد اب تهران محمد مهدي تهرا فينچنون كامز تقاتلون منغستاو تلفزيون اتهاجر حابيروم قدامي منستر إسرائيل بنجامين نتانياهو عم مجلسهم عبد حالفو أوارح إيران قدم حج وسيلات الزيت فل سقمتات مع بلا يورانيوم معطاء سقمتات وسيلايام
زینت زیت قاری صدوما ایران آب ازیو حاصر گزینی کلرا آسوار که تفرت خیلی حد عمد خوانی خیل آوست حدا توارح خوانی خیل ويون تحت حد عمد زين هلا اسرائيل نصر حدا جايو خبل سقاتو قالي سلام وانا ختم ايران تهران سبات بدمص اينا تاغون متقعت ابايتن كابدق اسون كبراورون كلهم بزحات دارغا ببحرياو منجد ازي باسرائيل استفصم متقعت مخانو كمز گنزوي فلاد تهران آمود آتش حنشعت ميتن سمانياتاتن كوينات إيران عراق كام مزامن دحار عشرة تات عامتات كوينات زراعت كتمايام مونغو إسرائيل إيران قدميتن دحريت نزف الصومات قعدتات وكوانت نبرم زيوم جن عبيت ما أخلات كتماهات ويمنبر هنساتات علامات زقبر ينبرون سلازي أزن مليونات إيرانيان عزيزة سنبدهم موتهم إيران بزيت رتر قبر ملسختها بيام نيويورك تايمز آبكا بتهران زركو حدوش شدشت وتهدرا معسكرات كمون آبايت وتهدرا أززتن بوزحات منبر هنساتات ون كامز تحاسيون العلو السبا سلطان إيران بمتقاس أبصيبهم إيران بوغنا سفحت سارة متقعت من قصاصات كتوسدكوات تسبيتن تتقبر اللام كساب حجي عوز زخوان دبداب كامزي قبرتيو زيقل الزلام إسرائيل ون إيران آب كربا قبر ملس كتهب تسبيت بمقبار هسوس آواج دهنجيقا تركاب إيران آب زحالف عامت ورح ጥቅምቲ በአማይት ዝቁፀር ባላስቲክ ሚሳኤላት ናብ እስራኤል ከም ዝተኮሰት ዝዝከር እንትኸውን መብዛሕትኦም ግን እስራኤል ኣብ ኣየር እንተለዉ ከም ዘምከነቶም ዝፍለጥ እዮም። እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ በዚ ኩነታት ዝተሸቐሉ ተቐማጦ ኢየሩሳሌም ማይን ምግብን ክኽዝኑ ብምጅማሮም ሱፐርማርኬታት ቀረብ ይውዳኣ ከም ዘለዋ እንዳተገለጸ ይርከብ። ብተወሳኺ እውን ሎሚ ንግሆ ናይ መጠንቀቕታ ድምፂ ሳይረንን መልእኽትታት ብቴሌፎንን ድሕሪ ምትሕልላፎም ሰባት ናብ معقوبات كأتو ممرحي توهيبوهم علوم አገልግሎት ህዝብ ረድኤት እስራኤል አመላእት ሃገር አገልግሎት ደም የዳሉ ከምዘለን ገለ ሆስፒታላት ናብ ገዝኦም ክኸዱ ዝኽእሉ ሕሙማት ይሰድድ ከምዘለውን ይግለጽ ይዘሎም ከምኡውን ኣብ ምዕራባዊ ገማገም ኣብ ኩለን ከተማታት ፍልስጤም ዕፅዋት ተገይሩሎ ተወሳኺ ምልክታ ክሳዕ ዝወሃብ ዝኽሉ ነቲ ብኢራን ክውሰድ ዝኽእል ሕነ ናይ ሙሳድ ስጉምቲ ንምድላው ከም ዝኾነ ድማ እንዳተገለጸ ይርከብ። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ነሰዓት ዝበልናዮም ሓበሬታታት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ንምክትታልኩም ካብ ልቢ ነመስገን።